الو. السلام عليكم. الو. واش فوبيا ça va خو؟ ربي الحمد لله، شكون؟ انت يا خو انا والله الحمد لله. تما fan تاعك، شغل عطاني numéro واحد شغل يعرفك. لا. راك شايف، حبيت نسقسيك برك يا خو. معليش خويا. اذا تسمع اذا تعطيني 5 دقائق من وقتك يا خو. Parce que علاه انا وسوسوني يا خو، كاين واحد راسو شغل رمى توسويسه هكذا، شغل ما فهمتش انا يا خو. قال لك على هذيك Illuminati، ما على باليش زعما صح كاينه ولا كيف؟ شنو ساينة جديدين parce que ما بيقولوا جروا عليا الماسونية هكذا، بديت نحرش به يا خويا Illuminati Illuminati. والله غير انا تخممت فيها هذه، parce que قلت شغل ماكش منها يا خو، واحد يخدم مع Illuminati. ايه هذاك الحمار، هذاك الحمار قالوا جروا عليا الماسونية هكذا، انا بديت ايه parce que علاه، parce que يوبي دار live قبل ما تخرج الاغنيه. هذه مسكينة، هذيك كعبة يا خو، هذيك كعبة مسكينة لا فاش كان راهي تصافى الدنيا قالوا Illuminati. والله ما على بالي صح، c'est vrai، parce que علاش تفيق له السيد باين باللي خاطيه كاع، من بعد كاع واش هو يدير. كاين كاين الشامبو ما عنديش في الدار Illuminati. السيد شعرو الحفاف توحشو كيما قال. ايه Illuminati. Parce que علاه يا خو دوك واحد Illuminati يجي يقول لك انا Illuminati، شغل c'est pas logique. بهم انا هذوك انا اللي فاني عرفني وكذا كيفاش داير، انا يفهم يا خو اللي فوق ملي كيزيد انا نحب نزيد اللي يهضروا عليها انا نبقى نقصح عليها، فاهم باينة. وكاين كانوا والو يا ما ديرش عليهم يا خو، انت l'essentiel كيما يقولوا concentré. باينة يا Concentré يا خو. حبيت ثاني عفسه يا خو، les vidéos clips يا خو، والله غير شغل لعبك انا ماذا بيا شغل ال rap algérien شغل تولي تشوف فيه les vidéo clips au niveau، شايف شغل هذيك اللي هو ال rap algérien، شغل est-ce que question تاع دراهم ولا ما باليش كيفاش. يا خو ماشي question تاع دراهم يا خو، ولا تاع تشيرنوبيل كليب ما عجبك كليب تاع تشيرنوبيل؟ لا لا ماشي ça va، دوكا كاين شغل développement كبير par rapport زعما العامين اللي فاتوا ولا. ايه خلاص. Normal يا خو، كل غنية وكليب تاعها يا خو، كل غنية وكليب تاعها كيفاش يجي يا خو، normal. على كل حال شغل ما كل style وكيفاش ثاني. هادي يا خو. وكيفاش حكاية يا خو، شغل ما فهمتش ثانيك يا خو، بينك وبين ديدين يا خو واش صرا؟ ما اخو مريض بكل سويس يا خو، شو عندي لهم؟ جابها الشيطان يا خو، سيو كيف سيو كيفاش تعاودوا، ما على باليش انا تعاودوا تصالحوا يا خو. كل حال هي واش راح نقول لك يا خو، كاين بالك عباد شغل هما ما يقبلوش، ما يكسبتيوش، شايف كيفاش؟ شغل انت بالك تحب تكون انتيك معاهم ما يخلوكش، شايف كيفاش؟ يا خويا كادو يا خويا، انا بالي بلي انا نعرف روحي بلي ما درت لعب مع حتى واحد. يا حبيبي قوي، حبي يجي يدير الالوان تاعو كاع يكذب يخرط، الله يساعده، هذا ما كان. يا خو واش راح نقول لك؟ انسان خدمته وش يدير الاخر. هذا ما كان. وخلاص يا خو، بارك الله فيك خو. هذا ما كان. انا نسكن في عين طلال. يا خويا الله يبارك. الله يسلمك يا اخو صحيح.